أهمال الرسالة أهمال للشخص الداز، لو شغل معذورين بس تتعمدون. شي يصير لو من نكتب لكم تقرون، وشي يصير من تقرون ما تتأخرون. ندز الرسالة ومشتعل بينا الشوق، وحضرتكم اللا وين يلا تردون. مرات نزعل نحس ما تحترمون، ومرات لا نقول انتو تمونون. اهمال الرسالة اهمال للشخص الداز، لو شغل معذورين بس تتعمدون. احكوا الصدق ليش وقت نبقى بهالحال، نداري بيكم وانتو بينا تهملون. الجاي يمر بينا بهالوقت حوبة ناس، الجاي يمر بينا بهالوقت حوبة ناس اهملناهم وكانوا وش قد يرسلون. شهالقابلية اللي عندكم الشيء بالراس، نشوف الحقيقة وننغش من تحلفون. يبين بصحتنا كذب لو قلنا، شعجب ما بين هواي تكذبون. ايش هالقابلية اللي عندكم الشيء بالراس، نشوف الحقيقة وننغش من تحلفون. يبين بصحتنا كذب لو قلنا، والله صح. ايش عجب ما شور هواي تكذبون. زين قلوا لنا بيا هي كنا مقصرين، لو هاي جزات الطيب هيك تسوون. يا مرة ما شفناكم وجينا ركاض ونريد نحضنكم وانتو تدورون، ونسأل نفسنا على الرفض خجلانين، لو هم كانوا بالأصل ما يردون. مدري احنا بينا من العشق خيط خبال، مدري هم من قالوا نحب يكذبون. يا ريت ما سولفنا عنكم للناس، ولا قلنا عنكم ناس ما تتعوضون. شا هسه وحدنا نعيش الخذلان، شا هسه وحدنا نعيش الخذلان، مو لازم العالم بكل شي يعرفون. شا هسه لو شافونا نصب دموع أقلها يصبرون مو يشمتون. احكوا لي وين نروح هسه من اللوم، احكوا لي وين نروح هسه من اللوم. ياهو اللي يكظنا يقول حل بزو تكون الصوج بيكم. جبتوا ناس من القاع كلهم تراب وقلتوا ذولي يلمعون. مو قلنا مو مال الطويلة مبينين، نشوفكم السوا وانتوا تغمضون. مو قلنا مو مال الطويلة مبينين، نشوفكم السوا وانتوا تغمضون. لحلفتوا عنهم ذولا ناس يطيبون، للأسف طلعوا ذولا ناس يلجمون. لحلفتوا عنهم ذولا ناس يطيبون، للأسف طلعوا ذولا ناس يلجمون.